يا صباح الخير، عاملين ايه؟ وحشتونا من الفيديو اللي فات. النهارده بقى عندنا فيديو جميل وكل حاجه. بس قبل ما نبدا الفيديو ما تنسيش لو لسه جديده معانا في القناه تشتركي معانا في كلمه الاحمر دي، اشتركي وتتابعينا على صفحتي على البيج عائله سيما في الفيسبوك عشان يوصلك مننا كل جديد، وتكتبي لي كومنت حلو كده عشان تشجعيني. دلوقتي لو انت عندك كراسه رسم نضيفة مش مرسوم عليها ولا اي حاجة، او عندك سكتش كده ابيض بتبع العيال لسه ما كتبوش فيه، هنعمل بقى يا ستي، هنعمل تخزين الورق العنب. الطريقة دي مضمونة جميلة جدا. في ناس بتلف باستريتش راب حلوة قوي، في ناس بتعمله بطريقة اللي قبل كده انا كنت مفرزاه بطريقة البطرمانات والكلام ده، كان جميل وكله. بس الطريقة دي تحفة، ولا تسلقي ولا تغلي ولا تعملي ولا تصفي. الطريقة دي روعة، طريقة معتمداها، ولو جربتيها مش هتبطلي تعمليها. دلوقتي انا بجمع الورق العنب، شايفين الورق العنب ناعم وجميل وحلو، ومش الشمس حرقاه ولا اي حاجة، جميل جدا. مرة انا كنت على النت بتفرج، لقيت بدون ذكر اسم واحدة شيف كبير كده على الفيسبوك، قالت لك كنت جايبه الكيلو الورق العنب ب40 جنيه، كنت جايبه 2 كيلو ب80 جنيه، وكان الورق العنب جميل. وانا شلته بقى بالطريقه الايه، احطه في ازازه قاروره بتاعت الكوردير ده، تمام، وشلته. طلع الورق العنب كام يوم لقيته عفن وباظ ورميته، حزنت قوي على الورق العنب، كان تحفه وجميل. واللي زعلني في كده كان غالي، يعني الكيلو ب40 جنيه. انا بحب اشيل الورق العنب عشان عيالي بيحبوا الورق العنب، وكل شويه يعني احنا بنعمل الكلام ده. بس الطريقه دي حرمت، قلت ابدا ما اعملش الطريقه دي ابدا، هعمل بالطريقه اللي انا متعوده عليها، ان انا اشيله في طريقه في الورقه. شايفين؟ بجيب ورقه كبيره، دي كميه حلوه قوي. لو انت حابه تعملي حبه على حبه كده، يعني في حله صغيره عايزه تكملي، يعني على حسب ما انت هتعملي. دلوقتي انا خدت ورقتين مجوز، واحط كميه الورق العنب وهلفها. شايفين؟ سهله جدا، وبتلفها رول من هنا ومن هنا. لو حسيتي ان الورقه يعني ما كفتش بتلفها بورقه تانية، بس كده هي حلوه قوي. شايفين؟ وعامله كميه حلوه جميله. احطها بقى في كيس واجمعها. شايفين الكميه؟ انت بقى مقدرتك، حسب انت هتطلعي ورقه ورقتين على حسب الكميه اللي انت هتعمليها. اهو هحطها في شنطه واربطها واطلعها في الفريزر. يا رب الفيديو يعجبكم، ولو لسه معانا في الفيديو ما تنسيش تعملي لي لايك والنبي، واكتبي لي كومنت حلو وقولي لي وقفتي لحد فين وكده يعني، وجربي بقى الطريقه دي وقولي لي ايه رايك فيها. بامانه طريقه تحفه، انا معتمداها. بس انا مش هاذيكي الحاجه، يعني مش بتيجي كده بالسهل، حاجه غاليه موت، واحنا ايه يعني لازم نبقى عندنا ضمير وكده، مش مجرد ان انا هطلع بفيديو ويجيب له مشاهدات والكلام ده ان انا اضر الناس، لا. دلوقتي هربط الشنطه، خلاص انا ربطتها وهطلعها في الفريزر. وبعدين ايه بقى، ايه اوريكم بقى طريقه سلق الورق العنب بعد لما انا ايه لفيته بالورق. انا قبل كده انا عندي شايلاه في الفريزر، بس انا هطلع من القديم وهسلقه وتشوفوا شكله ايه دلوقتي. دلوقتي يا جماعه اهو حطيت حله على النار، وجبت الورق العنب اللي انا مفرزاه قبل كده، واعصر ليمونه واحط معلقه ملح، والميه بتغلي اهيت. شايفين الورق العنب اللي فرزته قبل كده، ده مفرزاه بقديم، بس شايفين كأنه لسه، او اول ما يفك انت تحطيه
في الميه السخنه. بص شايفين كانه لسه جايباه دلوقتي. بص الخضار جميل جميل جميل. هنزل بقى بورق العنب، قاعد اقلب فيه. سهل جدا وجميل والله جميل. انا شفت قلت كام جميل مره في الفيديو. ما تنسيش بقى تدعميني باللايك وتشتركي في القناه وشان يعني تبقي من عيلتنا الجميله. دلوقتي انا خلاص طلعت الورق العنب، هبدا بقى ايه احشيه. هننزل التاني. شايفين كل ده مفرزينه بورق كراسة رسم سكتش كده. بس الورقة تكون سليمة، مكونش مكتوب عليها حبر ولا اي حاجة. دلوقتي بقى انا حشيت. كنت ساعتها عاملة فضلة خيركم بتنجان وكده. بس بقى احشي بقى الورق العنب. شايفين بتحشي من الطريقة الخشنة. الناس اللي لسه يعني البنات اللي لسه صغننة ما تعرفش، بتحشي من الطريقة الخشنة. شايفين جميل قوي اهو. بنلف كلنا طبعا نعرف ان نلف حلوين قوي شطار، بس كلنا بنعلم بعض. خلاص انا سويته. شايفين الجمال؟ الله الله الله. شايفين الطعامه؟ وعامله جنبيه بتنجان وكوسه وكده وملوخيه خضراء. ويا رب الفيديو يعجبكم. باي باي.